السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم في فيديو جديد، ومرحبا بكم ايضا على قناه نوتيلا للطبخ والحلويات. اليوم نشارك معكم ان شاء الله كعب غزال اللي بطريقه مبسطه وناجحه ان شاء الله 100%. فغير جربوها وتوكلوا على الله ونحيدوا شويه العكاز وندخلوا الكوزينه. والحاجه هكا ما عمرنا جربناها نجربوها، علاش لا؟ وما عمرنا ما نقولوا لا هاد الحاجه ما كنعرفوش ليها ما نديروهاش، ولا هاد الحاجه لما تصدقش لينا ما نجربوهاش. فحتى حاجه ما يعني حتى شي حاجه ما نقولوا لا صعيبه ما نقدروش عليها، كلشي نقدروا عليه الا بغينا. وهذا الشيء اللي كاين. وبالنسبه لهذا الفيديو البنات يعني ديال هاد الشكيله ديال الحلوى اللي غادي نحط لكم ديال كعب غزال، واحد الفيديو اخر ان شاء الله. صراحه هادو كنت بغيت نحطهم لكم في العيد ولا قبل العيد، صايبتهم قبل العيد وكنت بنحط لكم لي فيديو في العيد، ولكن ما ساليتش الصراحه باش نمونطيهم وكنت عيانه شويه. داكشي علاش ما حطيتهمش لكم، فاسمحوا لي وقبلوا عليا واخا جاو شويه معطلين. ايوا هادشي اللي كاين. دابا ان شاء الله غندوزو المقادير. كيف ما كتشوفوا تما عندي 500 غرام ولا نص كيلو ديال اللوز مقشر اولا مفسخ. عندي 4 المعالق ديال الزبده بحراره المطبخ. عندي كاس ديال السكر سنيده. عندي 4 كاس ديال الماء. عندي 2 كيسان ديال الدقيق اللي بطبيعه الحال مغربلين. عندي معلقه كبيره ديال سكر كلاصي اولا سكر ناعم. عندي معلقه كبيره ديال المزهر. عندي هنايا شويه ديال المسكه الحره معكتها هكا مع شويه ديال سنيده كيف ما كتشوفوا. وعندي معلقه كبيره من العسل. وغادي نحتاجو رشه ملح لتصحيح الذوق. هادشي اللي غادي نحتاجو في هاد المقادير ديال كعب غزال. ودابا ان شاء الله غادي ندوزو لطريقه التحضير. اول حاجه ان شاء الله غادي نبداو بها هي العجينه ديال كعب غزال، حيت غيخصها هكا شويه ترتاح. المهم كيف ما كتشوفوا درت 2 كيسان ديال الدقيق اللي مغربل. درت معلقه كبيره ديال سكر كلاصي اولا سكر ناعم. درت رشه ملح. خلطت النواشف ديالنا هكا بالخلاط اليدوي حتى نسجموا مع بعضياتهم. من بعد غادي نبسسهم هكا بالزبده، 4 المعالق ديال الزبده تكون بحراره المطبخ. صافي كيف ما كتشوفوا كنبسس هكا العجينه ديالنا بالزبده، يعني غير بصباعي ماشي كنعجنها، غير برؤوس الاصابع كنبسوها هكا حتى كيتبسس لينا الدقيق ديالنا والنواشف ديالنا كلهم مع بعضياتهم. من بعد ان شاء الله غادي نزيد عليهم معلقه كبيره ديال المزهر. كيف ما كتشوفوا من الاحسن المزهر يكون بالعامري، يعني هو اللي كيكون هكا يعني في واحد كيكون مجهد وما كيكونش مغشوش. صافي غادي نبقى هكا نخلط حتى يدخل داك المزهر مع النواشف ديالنا. وغادي نبداو نجمعوا العجينه ديالنا ب4 كاس ديال الماء بحال هكا كيف ما كتشوفوا. صافي هنايا كيف ما كتشوفوا من بعد ما جمعت العجينه ديالنا كيكون القوام ديالها هكا على هذا الشكل، يعني كتكون طريه. دابا غادي نديرها هكا في السلوفان وغادي نخليها ترتاح نص ساعه. غادي نخليوها هكا ترتاح على جانب، وغادي ندوزو ان شاء الله باش نوجدوا العقده ديال اللوز اللي غادي نعمروا بها كعب غزال ديالنا. بالنسبه لهاد العقده اللوز خديت هكا 500 غرام ديال اللوز مقشر كيف ما كتشوفوا. غندوزو في الهاشوار، غندوزو ما غاديش يكون مطحون مزيان، غادي بحال قلتو ندير ليه غير نص طحنه في الاول. من بعد غادي نزيد ليه كاس ديال السكر سنيده، عاد نرجعوا للهاشوار ونطحنوا ديك الساعات مزيان. المهم بقاو معايا كملوا لا فيديو حتى الاخر.
صافي كيف ما كتشوفوا من بعد ما طحنت اللوز يعني ما طحنتوش مزيان، طحنتو هكا غير نص طحنه كيف ما شفتوا. زدت ليه دابا كاس ديال السكر سنيده وغادي نبقى هكا نخلط حتى ينسجم لينا السكر سنيده مع اللوز، وغادي نرجعوا لها شوار. صافي وغادي نعاود هكا نطحنو مزيان حتى يطحن لينا مزيان، ونرجع معكم ان شاء الله باش نكملوا الوصفه. صافي هنايا كيف ما كتشوفوا من بعد ما طحنا اللوز ديالنا مزيان، ملي كنديروا ليه هكا بيدينا كيتجمع. دابا غنبداو نزيدو في المكونات الاخرين. زدت دابا المسكه الحره اللي معكسه مع شويه سنيده، زدت معلقه كبيره ديال الماء زهر، معلقه كبيره ديال الزبده اللي بطبيعه الحال كيف ديما تكون بحراره المطبخ، معلقه كبيره ديال العسل. وغادي نبقاو نجمعوا هكا العقده ديالنا ديال اللوز وندخلوا فيها هكا هاد المكونات بهذه الطريقه كيف ما كتشوفوا. من بعد ان شاء الله ما نجمع العقده ديالنا ديال اللوز نرجع معكم ونكملوا لا فيديو. من بعد ما جمعنا العقده ديالنا ديال اللوز، دابا ان شاء الله غادي ندوزو باش غادي نشكلوها بهذه الطريقه. غادي نعبرها انا باش تجيني هكا قد. بالنسبه للبنات اللي ما متوفرش عندهم الميزان، زعما ما كاينلاش عندكم ميزانكم، انا غير هكا زعما كنبغي يكون هكا يجيني كلشي قد وصافي. صافي غادي نبقى هكا نكمل بهذه الطريقه حتى نكمل العقده ديالنا ديال اللوز كلها، وندوزو ان شاء الله العجينه ديالنا اللي خليناها ترتاح نص ساعه، ونبداو نعمرو في كعب غزال ديالنا. هنايا من بعد ما كملنا العقده ديالنا ديال اللوز كلها، رجعنا للعجينه ديالنا اللي كيف قلت لكم من قبل خليناها هكا ترتاح نص ساعه. دابا ان شاء الله غادي نبداو نشكلو هكا في العجينه ديالنا على هذا الشكل مستطيل، ومن بعد غادي نقطعوها هكا على 7 باش دوك الكبيرات يجونا هكا صغار. بهذه الطريقه كيف ما كتشوفوا. غادي نبقى نهز هكا كل طريف وغادي نكورو اولا نلولبو ونحطو هكا على جانب.
من بعد ما كملنا الكويرات ديالنا كلهم غادي نهز هكا واحد الكويره وغادي نبدا نسرح فيها غير بشويه، حيت العجينه يعني العجينه ديالنا طريه وكتلصق، يعني هكا نسرحوها غير بالخاطر. صافي هنايا رشيت شويه ديال الدقيق على سطح العمل. كيف قلت لكم العجينه ديالي جات شويه طريه باش هكا ما تلصقش ليا ونخدمها براحتي. صافي غادي نبقى هكا نسرحها شويه بشويه كيف ما كتشوفوا حتى نشوف هكا القياس اللي انا بغيت، وغادي نبدا هكا نعمرها بالعقده ديال اللوز بحال هكا. خديت العقده ديال اللوز درتها هكا فوق العجينه ديالنا ورجعت عليها داك الطريف اللي شفتو، وغادي نبقى نبسطها هكا بيديا، نقادها هكا على شكل كعب غزال بهذه الطريقه بصباعي، وغادي نقطع العجينه ديالنا بهاد الجراره ديال الشباكيه باش هكا تجينا الكعبه ديالنا فيها دوك السنينات من اللور بحال هكا. غنعاود معكم الاخرى. كيف ما شفتوا حطيت العقده ديال اللوز ورشعت عليها هكا هاد الطريف ديال العجينه، وغادي نبقى نبسطها هكا بيديا على شكل كعبه، وغادي نقطع بالجراره ديال الشباكيه بحال هكا كيف ما كتشوفوا. وغادي ناخذ هاد المنقاش، ما عرفتش كل واحد اش كيقول ليه، المهم حنا كنقولوا ليه المنقاش. غادي نبقى هكا ندير بيه دوك السنينات ديال كعب الغزال من الفوق، اولا نزوق به كعب الغزال من الفوق بحال هكا. الا ما بغيتوش ديروا ماشي مشكل، يعني ماشي بالضروره. صافي وغادي نحط هكا في الطاوه ديالنا ونكمل بنفس الطريقه حتى نكمل هكا حتى نكمل العقده ديالنا ديال اللوز ونكمل العجينه. بالنسبه لديك العجينه اللي كتشد هكا كتشد واحد شويه من كل وحده، كنجمعوها هكا وكنديروها كويره اولا كنلولبوها وكنحطوها على جانب. منين نكملوا عاوتاني نرجعوا لديك العجينه ديالنا اللي شاط ونخدموها، يعني حتى حاجه فيها ما غادي تضيع. صافي غادي نبقى هكا نخدم بنفس الطريقه حتى نكمل الكعبه ديالنا كلها ونرجع معكم ان شاء الله.
كعب غزال ديالنا من بعد ما ساليتو. درتو هكا في لاطه، درتو فواحد 2 لاطات، وغادي نخليه يبات ليله كامله حتى للصباح. عاد غادي نطيبو ضروري. الكعب ولا المهم الاغلبيه ديال الحلوه ديال اللوز كتبات، عاد الغد ليه يعني كطيب. صافي غادي نخليها هكا حتى الغدا ان شاء الله، وديك الساعات غادي نطيبوه ونتلاقاو في الشكل النهائي ديالو. هنايا من بعد ما بات لينا كعب غزال ديالنا يعني الغد ليه كيف ما كتشوفوا نشف. دابا ان شاء الله غادي عندنا الزيت، غادي ندهنوه بشويه ديال الزيت، وعندنا برا اللي بطبيعه الحال معقمه. غادي ناخذ هاد البرا وغادي نديرو فيه هكا هاد 3 تقيبات كيف ما كتشوفوا حتى نكملوه كله. من بعد غادي ندهنوه بشويه ديال الزيت من الفوق، وغادي ندخلوه يطيب. والمده ديال الطياب ديالو نص ساعه يعني 30 دقيقه. هاد الوقت هذا اللي انا هكا كنخدم فيه كعب غزال ديالنا، راه شعلت الفران من الفوق ومن التحت وخليته هكا يسخن. وحتى فاش غادي ندخلو كعب ديالنا باش يطيب غادي نخليو الفران مشعول من الفوق ومن التحت على 180 درجه. صافي غادي ندخلو الكعبه ديالنا طيب، ومن يطيب ان شاء الله نتلاقاو. كيف ما كتشوفوا ها هو كعب غزال ديالنا من بعد ما خرجناه من الفران وخدا اللوين ديالو. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للتقديم ديالو. هذا هو الشكل النهائي ديال الكعبه ديالنا. صراحه جا غزال، جا لذيذ بزاف، كنتمنى انكم تجربوه. غير بغيت نقول لكم البنات واحد الحاجه، واحد الغلط ما ديروش درتو انا عيني كبيره وعمرت الكعبه باللوز. درت العقده اللوز الا رديتو البال درتها كبيره وكثيره بزاف، يعني هداك 500 غرام ديال اللوز كان غيخرج ليا كميه اكثر من هذه. المهم مادام الكعبه ديالنا كاينه اشنو خاصها؟ ضروري خاصها بريريت ديال اتاي مشحر منعنع على حقه وطريقه. هذا هو الشكل النهائي ديال الكعبه ديالنا، وهذا هو لا فيديو ديالنا. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم ما تنساونيش من لي لايك وما تنساونيش من لي كومونتير، وما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع العائله والاصدقاء. والى اللقاء، نتلاقاو ان شاء الله في شي جديده.